احلى طبق رز اللي هو البصلة بتاع اللي هو بيتاكل مع السمك. مش هتعرفوا كان معمول ايه او كان اصله ايه. شوفوا الفيديو للاخر وانت هتعرفوا. عندك شوية رز من اللي هو كان عاملاه له حبة وحبة، وبعدين جوزك وولادك ما بيحبوش ياكلوا الحاجة بتاعت قبل كده. تعالي اقولك هنعمل فيه ايه. اول حاجة هنجيب بصلتين كده صغيرين وهنقطعهم بالشكل ده، وبعدين هنجيب شوية زيت صغيرين كده ونروح جاي حاطين، وبعدين ايه نحمرهم ايه على النار كده لغاية ما يبقوا بني، مش اصفر بقى، لغاية ما يبقوا بني. اهو بالشكل ده. وبعدين هنروح جايين حاطين عليه شوية مية صغيرين. بعد ما اقلبه كده بقى نروح جاية بقى حاطة في النص اهو بالطريقة دي. طبعا هو عليه ملح من الاول، بس هحط عليه شوية كمون كده ماشي، عشان وحبة شطة بس، واقلبه. وهو بعد ما استوى في شكله كده معمول بالظبط رز البصل الأول خالص. اهو كده اصبح رز اهوت، رز بتاع سمك اللي هو بيسموه صيادين اهو. بتغير كل يوم جزء. الهنا والشفا بقى اهو. اهو بعد ما فرغته في طبق، شايفين شكله؟ اللي يشوفه ما يقولش عليه اللي هو كان رز حبة بحبة ابدا.